السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم خرجت بكري، كنتسنى صاحبتي هنايا. كنتسنى صاحبتي، جات عندي دابا. حنا خرجنا مشينا، بغات تشري الدهاز لبنتها، بغات دهاز لبنتها، داكشي علاش طلباتني باش نجي معاها. قالت لي اجي نشوفو. مشينا باش نشوفو داكشي. كتحط العين، باقا ما تكون عواله ان شاء الله. المهم شي حوايج خداتهم وشي حوايج عيط تحط عليهم العين، فحال هادشي ديال الزرابي تتحط عليه العين. كاين جهة هادو جينا ليهم جهة المهم باش ما كنخليكم العنوان ان شاء الله، ما عرفتش فين. المهم ماشي القريعه، ماشي واحد المحل تا هو داير اثمنه مناسبه. ومشينا للمحل اخر على حساب هنا الزريبيات لقيناهم بثمن مناسب الصراحه، اللي مبغاش يبدل الزرابي كل عام. سميتو كاين les couleurs غزالين، موديلات زوينين حلوين الصراحة. والله الا انا جات عطاتني هاد الفكره، ولكن انا ما عندي فراش دابا. ان شاء الله الا سهل الله. انا شفتها هي فصلات حتى دوك ديال بيت نعاس فصلاتهم، تتفصلي عنده ال métrage اللي بغيتي، عندهم مقطعين، ولكن اغلبية عنده عاوتاني دايرين بوحديتهم، تتفصلي على حسب العبار اللي بغيتي. هنا جينا لهاد المحل، راه كاين في الولفه، جات عمر المختار، جينا ليه حتى هو. شافت عندهم بزاف الحوايج، بغات تاخذ كلشي هي البنية ديالها، حيت ما غاديش تكون ماشي في كازا وغتعيش بوحدها، خاصها ضروري تشري لها كلشي. حتى وجبنا معنا لاله ايه باش تشوف معنا حتى هي، وجبنا البنية ديالها. ما بغاوش يبانوا، ما خصهمش يبانوا، تقدروا تشوفوهم في شي مراية يبانوا معها. المهم شرت ليها شي حوايج وشي حوايج حطات عليهم العين وتتاخد فكرة. صراحة انا الدهاز وداكشي خاصها تاخد داكشي اللي غتستعمل دائما، ماشي يستعمل تشري وتبقى تعرم داكشي. قالت لك شي حوايج غيجيبهم لها العائلة كادوات، شي حوايج غيجيبهم لها العائلة كادوات، وشي حوايج راه تاخذهم لي ضروري. راه هما العائلة ديالها راه علموها، حيت الدار جديدة اللي غتمشي ليها باقا ما ايوا العريس راه داير داكشي اللي هو ما عارفش، قال لها راه ما عنديش انا ما عرفتش. هي غتكلفات بكل شيء، هي اللي غتكلف واحسن تكلف، حيت الراجل ما غيعرفش يشري بزاف د الحوايج. دابا انا عطيتها رايي، قلت لها خدي l'ensemble، ما تاخديش شوية شوية. قلت لها خدي 12 pièce من الحاجة، بحال هاد الطبيصلات هادو غتاخد منهم. خدات منهم هي غير 6 6، راه 18 pièce يمكن. هادو حتى همايا بقى واحله في اللون، عندها مشكل في اللون اللي غادي تاخد. انا قلت لها خدي اللون عادي يمشي مع كل شيء. عجبوني واحد الترموسات اخرين راه صورتهم، يمكن راه ضاع لي الفيديو الاخر. كاين تبارك الله، كاين ما يتشاف هنايا. كاين خدات لها حتى هاد الطنيجره حتى هي، قالت لك تاخذ لها صغيرة، قلت لها خدي كبيرة ما ديريش الغلطة اللي درت انايا، على الاقل خدي لها اللي فيها كتهز 4 دجاجات. انا نهار اللي تزوجت بقيت كناخذ كلشي صغيور. الكويسات حتى همايا هادو، قالت لك شي حد غيجيبهم ليها، ما غتشريش الكيسان. المهم العائلة لا كانت فاهمه وكانت سميتو، راه كتكون بزاف الحوايج غتجيبهم العائلة باش بلا ما يضيع داكشي وكثروا المواعان وكثرت تاخذ الحوايج كلشي المهمين. الصراحة هادشي ولا موجود،